السلام عليكم ورحمة الله. هذه المفروض راح تكون آخر فيديو في البروغرام تاعكم. يعني فيناليزيو فيها لو ديرني شابيتر تاع الكالكول يونيك في ماتلاب اللي طولت فيه بزاف، مي باسكو هو الأهم يعني في لو موديول هدايا سي كومون ابليكي ماتلاب بور ريزولفر دي بروبليم ماتيماتيك، باسكو نتوما دي زيديون تاع مات ماكم دي زيديون تاع انفورماتيك. بيان سور ممكن لا فيديو هذه يشوفوها تاني دي زيديون تاع انفورماتيك، مي elle s'adresse principalement les زيديون تاع الماستر 1 ماتيماتيك. باغ كونطخ مام بعد ما يكمل الفيديو هذه الا كان لقيت الوقت ممكن نزيد دي فيديو خلاف مام خارج لو بروغرام يونيفرسيتير تاعك، مي ممكن يفيدوكم في الباركور تاعك. سا ديبون سولون الوقت اللي عندي. دونك حكينا قبل على لا ميثود دو جاكوبي، قلنا لا ميثود جاكوبي اللي بازي على لا ميثود دو بوين فيكس. نخرج اون فونكسيون جي دو اكس بدلاله فنخرجوها من الشكل جي دو اكس تكون من الشكل وين هي وين حطيتها، اي فوالا بي فوا اكس بلس سي. هذه لا فونكسيون جي دو اكس تاعي، بحيث البي والسي نخرجها من لا ماتريس دو كوفيسيون ا ومن لو فيكتور دو سيكون مومبر بي. دونك البي في لا ميثود دو جاكوبي كانت دي على بوسونس موان 1 فوا او بلس اف، والسي كانت دي على بوسونس موان 1 فوا بي، بحيث عرفنا الدي عرفنا الاو عرفنا الاف، وحكينا تاني على لي كونديسيون كونفيرجونس تاع لا ميثود دو جاكوبي. دونك هذه الحكايه كل تاع لا فيديو اللي فات. لا ميثود دو غوس سايدل elle est basée sur le même principe، elle est basée على méthode على la méthode du point fixe حتى هي. كيف حتى راح نلقاو une fonction g de x بحيث la solution تاع système ax égale b تكون هي le point fixe على la fonction g. donc راح نبداو ب 1x0 et après à partir de x0 نحسبو x1 x2 x حتى ل xk، و la limite تاع la suite هذه elle converge vers la solution تاع système تاعنا. ce qui change par contre لهنا c'est la déclaration تاع la matrice de convergence اللي هي b وتاع لو فيكتور سي. هذا تاني هذا واش راح يتبدل في لا ميثود دو غوس سايدل بارابور لا ميثود دو جاكوبي. دونك هنا في لا ديفينيسيون تاع البي في بلاصه ما نديو دي على بوسونس موان 1 فوا او بلس اف راح نبدلو الحساب هنا. دونك في بلاصه قلنا نقسمو توجور لا ماتريس كيما قبل، نحطو ا ايكال دي موان او موان اف. باغ كونطخ في السيستم تاعنا اللي هو دي موان او موان اف فوا اكس ايكال بي، في لا ميثود دو جاكوبين حنا خلينا غير دي مع الاكس. هنا في لا ميثود دو غوس سايدل نخليو دي موان او مع الاكس، والموان اف هادي نقلبوها للطرف الثاني. دونك نحطو اف اكس بلس بي، وهنا دي موان او فوا اكس تقعد في الطرف اللوب. دونك ابخي هادي نحطوها على بويسونس موان 1 فوا اف اكس بلس بي. بون هنا خرجنا نقدر نقولوا بلي خرجنا لا فونكسيون جي تاعنا، باسكو نقدروا جوست نوزعوا برك، نقدروا جوست نوزعوا لهنايا نخرجوا لهنا خرجنا سي، ولهنا خرجنا البي. دونك البي تاعنا راح يكون دي موان او على بوسونس موان 1 فوا اف، والسي تاعنا راح يكون دي موان او على بوسونس موان 1 فوا بي. مي مانيش راح نخدمها بالطريقه دي باسكو اون براتيك حنا ماناش حابين نافاسيو ماتريس، ماناش حابين نحسبوه السي هذا كيما هيك. حنا واش حابين نديرو، حابين باردون اكزاكتومون ها، حابين واش نخرجوا من لا فورمولا هذيا نقولوا x i plus 1 est égal d moins 1 à la puissance moins 1 fois f de xi. f fois xi pardon. دونك لهنا واش معناتها، رايحين
نحسبوا لا سوليوشن تاع ان سيستم لينيير. هنا عندنا سي لا ماتريس دو كوفيسيون تاع ان سيستم لينيير. كي رجعت هنا برك ولات موان 1، مي هي اون رياليتي لو كان نرجعها لبلاصتها تبان باللي سي لا ماتريس دو كوفيسيون تاع ان سيستم لينيير. اكس اي بلس 1 مش معروف، راح نحسبه بدلالة اكس اي. دونك بور trouver x et plus 1, je vais résoudre le système linéaire اللي راه معرف d moins e comme matrice de coefficient ou f fois xi plus b comme vecteur de second monde. دونك كيما هكا راح نحسبها لا سوليوشن تاعي. صادير الحكايه هذه كل نخدم فيها اون سوبوزون كي ما عنديش مانيش حاب نحسب لانفيرس تاع اون ماتريس ا تاع نيمبورت كال ماتريس، باسكو كالكول لانفيرس تاع اون ماتريس هو في حد ذاته ريزولوسيون تاع ان سيستم لينيير. دونك لما يكونوا عندي دي ماتريس سامبل، لما تكون عندي ماتريس اورثوغونال، لما تكون عندي ماتريس دياغونال، مانيش نحسب الانفيرس تاعها. مي دون لي زوطخ كان نيفيتي الحساب تاع الانفيرس اون ماتريس. دونك هذه لا ميثود دو غوس سايدل. نرجع نعرفها في فونكسيون فانكشن. لا ميثود دو غوس سايدل راح نمدلها غوس سايدل، نمدلها ا اي بي وهي تحسب لي اكس. نسرق شويه برك من لا ميثود دو جاكوبي باسكو حاب نزرب نكمل. نسرق لا ديكومبوزيسيون هذه برك. فوالا، ونسرق تاني لينيسياليزاسيون. وينش راح نحسب البي والسي. نهز هذه ونهز الار تاني. سي بون. c'est la fin de la fonction. Donc voilà, عندي دي او اف. كما قلت راح نحسبها كما نحسب لا سوليوشن بلا ميثود دو غوس سايدل. عندي x1 à partir من x1 راح نحسب x2. دونك راح نبدا ندير لي زيتيراسيون تاع لابوكل تاعي. دونك راح نبدا في لابوكل تاعي، جو في ايتيري يعني بديت ب x1 ابخي نحسب x2 x3 x4 كي انسي دو سويت. دونك نقول له وايل لا كونديسيون راح تكون نفس على كونديسيون تاع جاكوبيان برانسيب. دونك راح تكون لا نورم de R divisé par la norme de B تكون supérieure à un certain epsilon اللي نمدو كوم بارامتر. نزيد epsilon هنا كوم بارامتر. هنا دونك x et راح يكون في لا ميثود جاكوبي كتبنا g de x et moins 1. مي هنا قلنا on va résoudre un système triangulaire. دونك راح نستخدموا لا فونكسيون اللي عرفناها عندها 2 ولا 3 فيديو qui permet de résoudre un système triangulaire inférieur. Donc راح نستخدموا لا فونكسيون résoudre système triangulaire inférieur. واش ندير لها كوم بارامتر. دونك لا ماتريس دو كوفيسيون ا اللي هي نرجع لو فيشي اللي اكسبليكيت فيه. لا ماتريس دو كوفيسيون ا اللي هي دي موان او في الحاله هذه. ولا ماتريس سيكون مومبر بي اللي راح نعوضها في الحاله هذه f fois xe plus b. E égale e plus 1. R bien sûr égale a fois x et moins b. Fin de la boucle. ونجربوا مع بعضنا لا ميثود دو غوس سايدل ونشوف. نرجع لفيناتر الكوموند غوس
سايدل. دونك نمد لا ماتريس ما عنديش باسكو عاودت ريديمايت ماتلاب، ما عنديش لي زيكزامبل، ما عنديش الفيكتور ا، ما عنديش لا ماتريس ا الفيكتور بي. نرجع على fin de commande, initialiser A ou le B premièrement, et après, Gauss Seidel A B, on met comme epsilon صفر فاصل واحد برك خليه افونسي رابيدمون. كاينة ايرور بروبليم في لي ديمونسيون تاع لي ماتريس. وي صح، باسكو لهنايا لازم نخرج اون كولون دو اكس، ما لازمش نخدم بالاكس كامل. اكس دو اندكس اوت اوف باوندز، هنا نحط اكس اي موان 1، نزيد نجرب x3 index out of bounds. لا هنا ماشي نورمال. quelle instruction x اي حسبته هنا، البرينسيبال يهمد لي في ليرار هاديا. نعاود نشوف. وي سا مارش درك. بلوس نقص بسيدو توليرونس بلوس تزيد لا بريزيون تاع الريزولتا اللي مدهولي. جو سي با لا كان يمد لي في ايرور كبير. جو بونس عاود تيكزيكوت لا فونكسيون بلا ما اونجستري برك. ممكن تلاحظوا باللي لا ميثود دو غوس سايدال elle converge un peu plus rapidement que la méthode Jacobi. لو كان كومباري وشفنا في لا فيديو اللي فات وفي لا فيديو هذه، ولا تحبوا نتوما تكودي لي فونكسيون تكومباريهم، تلاحظوا بلي لا ميثود دو غوس سايدال في لا بلوبار دي كا تكونفيرجي بلو رابيدمون que la méthode de Jacobi، باسكو لو كان تحسبوا لا ماتريس دو كونفيرجونس تاعها، لا ماتريس ديتيراسيون باردون، راح تلقاو لو ريون سبيكترال تاعها اقل في اغلب الحالات، اقل من لو ريون سبيكترال في لو كا تاع لا ميثود دو جاكوبي، حتى هي عندها لي ميم كونديسيون دو كونفيرجونس، c'est-à-dire سوا لوريون سبيكترال تاع لا ماتريس بي ماجيسكول يكون اقل من واحد، او بيان لا نورم تاعها تاني نابورت كال نورم تاعها تكون اقل من واحد، لي ميم كونديسيون شفناها قبل، او بيان لا ماتريس ا تكون ا دياغونال ستريكتومون دومينونت. دونك في اغلب الحالات كونفيرجي بلو رابيدمون لا ميثود دو غوس سايدل، ميم سي يعني ما كانش اون غروند ديفيرونس بيناتهم لما تمبليمونتيوهم، ما كانش اون غروند ديفيكولتي بيناتهم. دونك جو ريكوموند انكم تستخدموا لا ميثود هذه خير. لا فيديو نورمالمون تحبس هنا برك، كيما قلت لكم هذه اخر فيديو في البروغرام تاعكم، صدق هذه راح نكلوتوري بها الشابيتر تاع الكالكول نيميريك في ماتلاب. باغ كونطخ ممكن لو كان يكون عندي وقت ممكن نزيد فيديوهات خلاف لا سيري هذه على حوايج اللي ما موجودين في البروغرام تاعكم، باغ اكزومبل كيف ما ديفلوبي دي انترفاس جرافيك في ماتلاب، ولا كيف ما نستخدموا كالكول سيمبوليك في ماتلاب، ولا حوايج خلاف مهمين مي مش داخلين في البروغرام تاعك. ممكن لكن لقيت وقت نزيدها. سينون تلاقوا في لي سيونس دو تي بي ان شاء الله. لكن عندكم دي كيستيون، لكن عندكم دي كومونتير، لكن عندكم حوايج حابين يديطايهم اكثر، بوزيو لي كيستيون تاعك. على بروشين ان شاء الله.